السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Je viens par la présente vidéo, مانيش عارف, donner un point de vue peut-être, bien sûr, la mascarade qui continue et bien sûr le désastre اللي مازال باقي والناس تعيط باسم العهدة الرابعة و des candidats qui, je ne sais pas, je sais pas, لو كان يروحوا الان les pygmées par exemple, يروحوا l'Afrique profonde ولا يروحوا l'Amazonie ولا القبائل هذوك اللي مازالوا عاد عايشين في ال Moyen Âge et ils se présentent en tant que chef de tribu, ما شكيتش باللي يقبلوهم. والله العظيم ما شكيت باللي يقبلوهم. واحد نام روحه باللي غادي يولي président، واحد مازال يطالب بوتفليقه حيا او ميتا، واحد مانيش عارف انا البطاطا تسوى عنده 3 ملايين ولا 7 ملايين. واحد حق الله العظيم، يعني والله مهزله مهزله، وكاننا رانا في سيرك عمار. انا بسيرك عمار وراهم يبريزونتيو لنا des clowns. Et justement, je l'ai déjà dit auparavant dans une vidéo, à mon sens, cette mascarade burlesque, elle a son but, يعني c'est celui de faire croire aux citoyens, aux simples citoyens, comme quoi la seule et unique solution c'est Bouteflika, même s'il est mort. Même s'il est mort. علاش؟ Parce que à mon sens il est mort. يعني avec tout ce qui est en train de se passer, le bonhomme jusque là, il n'a pas fait une déclaration هكا en direct. Il n'est pas en mesure de le faire. ما il peut pas, c'est bon. السيد راه يتمشى ب les couches. C'est des couches que lui-même, الله أكبر الحق. C'est des couches que lui-même il ne peut pas, il n'est pas en mesure de porter. كان ما يلبسوهم لاش ما يلبسهمش. Alors مازالوا باقيين الناس، يعني ils veulent à tout prix imposer juste son image, ils veulent maintenir le suspense هذا jusqu'à la dernière minute et ça, le minimum que cette démarche peut apporter, le minimum, ça serait justement leur faire gagner du temps. Et dans tout ça, même l'opinion publique internationale, etc., à partir du moment où l'état actuel des choses n'explose pas, l'état actuel des choses, cette peur, je sais pas, le fait que tout un peuple soit carrément يعني, gelé, soit paralysé complètement, c'est une situation qui اللي تخدم مصالح بلدان اخرى، يعني بلدان اللي راه ولات متغلغله عندنا في البلاد، que ce soit la France ولا les États-Unis d'Amérique ولا je ne sais pas qui d'autre. على كل حال كل من هب ودب، اللي هما par contre يعرفوا المصالح نتاعهم، يعرفوا مصالحهم بأتم معنى الكلمة، يعني ils ne vont pas lâcher prise. Par contre احنا كشعب يعني وراها كلمتنا، وراها الموقف نتاعنا، وراها وحدتنا، وراها يعني الله لا يبلي ويقدر لو كان غدوه يدخل استعمار علينا هكا، qu'est-ce qu'on va faire؟ واش غادي نديرو؟ Est-ce qu'on est en mesure نحرروا البلاد هذه كيما حرروها جدودنا؟ Parce qu'il faut pas se tromper, رانا مستعمرين. En fin de compte, c'est quoi الاستعمار؟ الاستعمار وهو انك تعيش ذليلا في وطنك. الوجوه اللي راها تحتم عليك هذا الاستعمار، الوجوه اللي راها مستعمراتك، قادر تكون من صلبك، قادر تكون من بني جلدتك. و c'est ce qui est en train de se passer. يعني كي تشوف باللي الصراعات هذه اللي راهم يحكوا عليها وهذا العالم اللي راهم عايشين فيه هما واللي لا يمت بصلة مع العالم والواقع المر اللي راه يعيش فيه الشعب الجزائري كل يوم، ورا نظنوا باللي كاين استقلال. اي استقلال هذا بعد ما تشوف باللي الجزائر عندها؟ 200 و je ne sais combien de milliards de dollars اللي راها تتمتع بهم البنوك الامريكيه والبنوك السويسريه وما الى ذلك، ناهيك عن النهب والسلب اللي قاموا به، واللي حتى هو يكون يضاهي واحد ال 200 مليار واحد اخرى الى ماشي اكثر. اذا كل هذا الشيء، كاع هذه الثروات اللي عندنا، والشعب الجزائري ما صايبش وين يخدم، ما صايبش وين يسكن، ما صايبش واش ياكل، ما صايبش واش يلبس، ما صايبش يعني اطر معيشه هكا نقولوا كريمه، حد نوعا ما كريمه نوعا ما. والانتفاضات اللي راهم قايمين في البلاد من كل حدب وصوب. والله العظيم يعني وراه الاستقلال؟ وراه الاستقلال dans tout ça؟ Et ils veulent à tout prix continuer à faire fonctionner la vache laitière de la sorte. يعني ما j'avais regardé une petite analyse de notre frère Mohamed Cologne, que je salue par la même occasion, que je trouve qu'elle est pleine de sens. À la différence près, peut-être bien que, comment dire, يعني, à chaque fois qu'il dit هوما, moi je reste perplexe parce que هوما شكون؟ شكون هما هادو؟ Jusqu'à maintenant, on n'arrive pas à définir un coupable. Tellement il y en a, tellement il y en a. C'est qui le coupable؟ C'est qui l'architecte de ce marasme dans lequel on est en train de vivre؟ C'est qui؟ Et c'est pourquoi je me dis que الشعب الجزائري بأسره عنده يد ويد كبيرة في شي كاع اللي راه حاصل، parce que راه موكل الامر نتاعه لغير اهله، ومازال il continue à être absent de la scène. مازال الامر هذا ما يتعلقش به وما يهمهش، وراهم يلعبوا له في المهزله هذه. ولا ودائما يعني كي يقربوا هذه الانتخابات يكثروا الاحداث من كل جهه، خالقين احداث في الحدود الجزائريه المغربيه، واحداث في الحدود الجزائريه التونسيه، واحداث في الصحراء الجزائريه، واحداث في غردايه، وين بنادم c'est bon يعاود on lui fait rappeler هذيك la peur، هذيك la torpeur، هذيك تاع la déstabilisation politique، وكيش نقولوا ال barrage partout وال ratissage partout والبومبات et donc يولي يطلب السله بلا عنب، يولي يقول سلامة الراس برك. يعني c'est une comédie qui est devenue fréquente، واللي je me demande jusqu'à quand نبقاو نتفرجوا في هذه المسرحيه ونصفقوا لها، parce que كل هذا الشيء كاع احداث مفتعله لا اكثر ولا اقل، ايا كانت الاحداث اللي صاريه في تندوف après les protestations, la mort d'un jeune, etc., etc., ou qui laisse place à des tergiversations de la part de la presse marocaine، وما نحكوش عليهم كاع. وتاني comme si يعني الشعب المغربي والشعب التونسي والشعب الجزائري يعني مساكن ça y est كملوا مع كاع المشاكل، راه باقي لهم غير يحلوا مشكله الصحراء الغربيه، alors que هما ما لاحقينش ياكلوا. وين راها ودنك يا جحا؟ Et ce qui est en train de se passer maintenant au niveau du sud algérien et cette interprétation de l'État comme si هذا صراع ما بين deux ethnies، قبيلتين. يعني شوف ou les tueries تاني qui se passent, etc. L'injustice de l'appareil soi-disant sécuritaire, en l'occurrence la police. لو كان جا الهامل ولا جا le ministre de l'Intérieur عنده ذمه، لو كان il a démissionné. Au travers de la mort d'une seule personne, il aurait dû démissionner، ماشي donner des interprétations à dormir debout. ولكن ام عارفين باللي ما كاين لا حسيب لا رقيب. ما نحكوش على الحسيب والرقيب، الرب عز وجل كي يوصلوا عنده ان شاء الله ويخلصوا تاني بالحياه، الا ما خلصوش في نفوسهم يخلصوا في ولادهم، ça c'est inévitable. Mais par contre الشعب المسؤولية نتاعه وهو انه يكون الرقيب على من يحكمه، كلمة حق في وجه حاكم جائر راها جهاد في سبيل الله، راها اكبر من الجهاد. ولكن احنا رانا مختارين نعيشوا كشياطين خرس، الساكت عن الحق شيطان اخرس، ونزيدوا نغنيو الغناء اللي راهم يغنيوه البهاليل. كل واحد وراه جايب، ما عارف شو واحد، لا حول ولا قوة إلا بالله. يعني وين راهم كبار البلاد؟ En fin de compte ما بقاوش. À ce point la scène s'est vidée، وين ما عادش لينا اختيار الا هذا القزم، هذا القزم اللي قزم البلاد. والله لا قزمها، قزم تاريخها، قزم تضحياتها، قزم واقعها، قزم يومياتها، قزم اقتصادها، قزم صناعتها، قزم الفكر، قزم كل شيء. لا اله الا الله محمد رسول الله. وما زالوا يطالبوا ويهضروا على فخامة الرئيس. أي فخامة هذه؟ أي فخامة؟ والله حرام فيه كلمة فخامة، ما يستاهلش حتى وهو على فراش الموت كلمة حق ولا موقف حق ما قادرش يرفده. حتى ولو بقي له كلمة يقولها ويموت، يخرج يقولها للشعب هذا ويموت، يكون في كاع ال parcours تاع هذا يدير حاجة مليحة برك. ولكن لا، رخال الكلاب تنهش فينا وتعض وتقطع، وهو الصمت، هذا الصمت المقطع هذا نتاعه ما ناش عارفين لوين غادي يوصل البلاد، واللي هي على حد الانفجار. وعلى كل حال الى انفجرت الامور، شكون اللي غادي يخلص؟ كالعادة غادي يخلصها المواطن البسيط، لان كل هذا صناع الواقع المر اللي رانا عايشين فيه كلهم دون استثناء، اللي عنده double nationalité واللي عنده ارزاق واللي عنده مواطن، اعطيك على من يرضى وين يروح. طياراتهم واجدين، Air Algérie تاعهم، les billets، حتى les billets باش يروحوا باطل، ما يسحقوا لا فيزا ولا هم يحزنون. اليوم راهم هنا داير ولادهم، ما راهمش عايشين في البلاد، ما راهمش عايشين الواقع المر اللي راه عايشها الجزائري البسيط، اللي راهم عايشينه ولادنا ما يعرفوهش كاع، راهم في عالم واحد اخر كاع. و donc السؤال المطروح: الى متى ايها الشعب الجزائري؟ الى متى هذا الركود؟ الى متى هذا التشتت؟ الى متى هذا العمي؟ الى متى هذا الصم والبكم؟ ولنا اصماء على المصير نتاعنا، ولا فينا بكم على المصير نتاعنا، ما قادرينش نجمعوا كلمتنا ونوضوا ونهزوا كتافنا ننفضوا الغبار هذا، ننفضوا هذا البعوض هذا اللي راه ينهش فينا يوما بعد يوم. الى متى؟ الى متى نكملوا في هذه المهزلة وهذه المسرحيات اللي راهم يلعبوهم وحنا نصفقوا وحنا نستناو شكون اللي غادي يغلب، شكون اللي غادي ينوض؟ Alors que ايا كان الغالب، المغلوب باين، حنا هما المغلوب، هما ما فيهم لا غالب لا مغلوب، هما فيهم لاعب وملعوب، اما المغلوب باين، هما فيهم لاعب وغالب، والمغلوب هو الشعب الجزائري كافة. المصير نتاع اولاده، المصير نتاع معيشته، المصير نتاع الامن الاقتصادي والامن الاجتماعي والامن الصحي والامن التربوي نتاعه اللي ما كانش، منعدم منعدم. Donc voilà، هذا هو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.